السلام عليكم، مرحبا بكم متابعي قناة أستوس إيميغراسيون. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. هذا الفيديو الجديد اللي غادي يكون هو صراحة جديد لأننا ما غنهضرش فقط على كندا كيف ما عودتكم، ولكن غنهضر هذه المرة على لوروب. كيف ما كنت دائما كنقول لكم أنه القناة ما غاديش تكون حصرية فقط على ليميغراسيون كندا، ولكن غنحاول نحط فيها فيديوهات متنوعة اللي غتقدر تفيدكم، غتحفزكم وغتعاونكم، سواء الناس اللي كيقلبوا على قراية أو على خدمة أو باغيين يهاجروا. و كنقلّب لكم على des opportunités اللي كيكونوا شوية قلالين، الناس باقيين ما عارفينهمش، و en même temps كيكونوا مضمونين وتيعاونوكم وكيعطيوكم دفعة للأمام. دونك البروغرام ديال هاد الفيديو هذا هو نهضر على الإراسموس ماستر. هاد الإراسموس ماستر هو واحد البروغرام ديال l'Union européenne اللي كتسيليكسيوني منه تلاميذ من جميع أنحاء العالم. ما كيهمش، اسمحوا لي، ما كيهمش لاج، تقدر تكون عندك 86 عام تقدر تبوستولي، ما كيهمش لا ديسيبلين، المهم انك تحط واحد لو دوسيي مقاد وتقاد مزيان الوريقات ديالك وما ان شاء الله غير الخير. بالنسبه لا بورس، هي واحد لا بورس تري انتريسونت لانها كتوصل من 10000 حتى ل 15000 درهم. اي حتى كتقرا و ميم طون كتخلص ما بين 10000 و 15000 درهم الشهر. وهاد لا بورس هادي باش زوينة، وهاد لو بروغرام باش زوين سي كو ما كتقراش مثلا غير في مدينة وحدة أولا في بلد واحد، عندك الحق تقرا حتى ل4 ديال البلدان في دقة واحدة، يعني أنك كتمشي داك العامين كتقرا السياحة وكتخلص اون طون كتشوف كتعرف على ثقافات جديدة، وتيلا عندك دي شارج هنا في المغرب كتقدر تعاون الدار وكتصيفط لهم شي حاجة، لأن فريمون لا بورس كتكون انتريسونت لواحد اللي كيعرف يجري حياته. ومن غير داكشي هي كتفتح لك بيان سور الباب لوروب والهجرة إن شاء الله. دونك كيف ما عودتكم أنا دائما كنفتح لكم لو سيت، كنوريكم لي زيتاب كيفاش تقلبوا شنو هما لي سيت اوفيسيال. كيف شفتوا هنا شنو عندي في محرك البحث، كتبت Erasmus جوينت ماستر في جوجل وعطاني هذا لو سيت هذا اللي هو كتشوفوه، هو هذا الاول اللي كنكليكي عليه وتيعطيني هذا لو سيت. هذا السيت هو لو سيت اوفيسيال ديالهم، ها نتوما كتشوفوا سيت ويب اوفيسيال ديال لونيون اوروبيان، يعني ما يكذب عليكم حتى شي واحد يقول لكم حتى شي حاجه، كتدفع نيشان بدون وسيط بدون حتى شي حاجه. كتقاد ورقاتك، ولكن خاصك فريمون تحل عويناتك مزيان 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 مزيان، و و و وهذا وتبع كاع لي زيتاب. دونك هنا بالنسبه لهذا لو ماستر هذا، كيف كتشوفوا سي ان بروغرام ديال لي ماستر حلاتو لونيون اوروبيان وكتستقطب منه الطلبه من جميع انحاء العالم. هناك هاد لو سيت هذا تقدروا تقراو اتيت غوبوزي، ما يمكنش نقرا انا كلشي لانه فريمون الوقت ما يسمحش ليا باش نشرح لكم كلشي ونعطيكم زعما كاع شنو كاين في هاد لو سيت، ولكن كيف ما علمتكم انه دائما نعطيكم داكشي المهم اللي غتمشيو له، متبقاوش تالفين. دونك هذا هو لو ماستر، هنا كيشرحوا لك شنو هو لا بوليتيك ديال الماستر، هما شنو باغيين ايتترا لي كونديسيون. حنا اللي كيهمنا ها هما كيف ما قلت لكم من عام حتى لعامين ديال القرايه في هذا البروغرام. دونك لو سوتيان فينانسي هو هذا، فيها لي فري دانسكريبسيون، فيها لاكسي على بيبليوتيك، laboratoire, l'assurance, les frais obligatoires relatifs à votre participation au master. Je crois même la contribution aux frais de voyage، يعني كيعطيوكم حتى لي بيي ديال الطياره والانستالاسيون والكرا كلشي، ما عليك انت سيدي غير تجي تقرا. هذا سي ان بروغرام تري انتريسون. دونك انا شنو كيهمني هو كيف كومون بوستولي كتجي كتكليكي على هذا لو كاتالوج اللي هو المفتاح ديالك لهاد لا فورماسيون. دونك كنكليكي على هاد لو كاتالوج كيعطيني هاد لاباج هادي سي لاباج اوفيسيال كيف كتشوفوا. دائما هو لو سيت اوفيسيال ديال لونيون اوروبيان، دونك ما كنديروش شي حاجه اللي ماشي ما كايناش. دونك بالنسبه لو كاتالوج هو هذا ديال لي فورماسيون. آآ هاد لو كاتالوج ديال لي فورماسيون عندنا، بغيتي تقلّب par domaine d'études، بغيتي تقلّب par pays، بغيتي تقلّب par université. بالنسبة لي pays راه ما كتقراش غير في l'Europe، الناس اللي باغيين يمشيو للمكسيك، البرازيل وهذا هادي هي الفرصة، كاينين دي programmes vraiment très intéressants. كتقرا ما بين l'Europe ما بين البرازيل ما بين des îles vraiment paradisiaques، genre أنه أنا صراحة كنسميه l'épanouissement، كتعيش واحد العامين ديال السياحة والقراية وكتستافد صراحة بزاف صراحةً. هذا بروغرام واعر بزاف الناس اللي باغا تقرا وباغا توصل إن شاء الله.
دونك هادو لي زونيفرسيتي اللي مشاركين الا كنتي كتقلب باغ يونيفرسيتي. بالنسبه لاني دادميسيون ديال هاد الاعوام، شحال هادو لي كريدي ما عندنا ما ندير بهم. دونك الا بغيتي تقرا في دونسومبل هي هادي، ها نتوما كتشوفوا. بالنسبه للماستر كاينين جميع لي ديسيبلين، ها هما لي ماستر كاملين، ديال المياه، ديال لانفورماتيك، ديال المات، ديال الفلسفه، ديال العلوم السياسيه، ديال الجغرافيا، ديال كلشي. كلشي كاين صراحه، كل ديسيبلين غتلقى داكشي اللي كتقلب عليه هنايا. دونك انا اختاريت لكم ان ماستر كيلكونك، ها هو حليت هنايا لو سيت ديالو. باغ اكزومبل هاد لو ماستر هذا، دونك هادو هما لي بيي اللي كتقرا فيهم، 4 ديال لي بيي اوروبيان هما هادو. دونك هذا سي ان ماستر ديال السيونس durable ديال food systems engineering technology and business. Voilà, donc هذا c'est un master par rapport par exemple شوفوا هنا إلا درنا traduction. اوبس مشى. فوالا بلاتي نشوف إلا لقيت لا traduction هنايا فرونسي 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 ما كايناش فرونسي. فوالا ها هي. الله يعطيني لا traduction ديال لو ماستر. جيسبر نو ما عطانيش. دونك معليش ماشي مشكلة، ماشي مشكل نشوفو جوجل ترادكسيون فرونسي. فوالا توب سي بون، هو عطاه ليا ماستر en sciences de l'ingénierie technologie commerce des systèmes alimentaires durables. دونك هذا سي ان ماستر مثلا اللي داخل في هذا لو بروغرام، تيعطيك هنا لي زانفورماسيون ديال الكورديناتور، كيعطيك هنا ليطابليسمون شنو هي، كيعطيك هنا لي بارتنير يعني الطاليان، البرتغال، المانيا ايتترا. دونك هنا كيعطيك لو ريزومي شنو هي لا ديسكريبسيون ديال لو ماستر. كتدخل كتختار لو ماستر اللي بغيتي انت كتقرا عليه، وهنا كيعطيك لو سيت انترنت. حتى الا ما كانش عندك ان سيت انترنت، الماستر ما كانش عنده ان سيت انترنت، دخلتي وما لقيتيش باش تدفع، كتزيد تقلب هنا الفوق اولا شنو كتمشي كدير. حيت هاد لافيش ديال لا كارت دو بروجي وهادي ما عندك ما دير بها، هادي ماشي هي اللي كتوريك شنو هو لو ماستر وفين غتدفع. كتمشي كتقلب على لو سيت انترنت لتحت اولا هنايا الفوق. وإلا ما لقيتيش شناهي لاستيوس اللي كدير، كتشد كدير كوبي كولي لهاد لو ماستر وكتقلب عليه في جوجل، اولا كتزيد حدا ايراسموس، كتقلب عليه في جوجل زيد حدا ايراسموس جوينت ماستر وكتكليكي كتدخل وغيعطيك هو لو سيت ديالو اوفيسيال. هادشي في حاله ما اذا ما كانش هنا. اما اذا كان هنايا راه كتدخل نيشان كتكليكي عليه وكيعطيك هنا لو ماستر. ها هو دونك هذا هو لو ماستر، لا ديسكريبسيون كامله، لو تيب ها نتا لاني اكاديميك 2021 2020. شنو هما الديدلاين، ماي جوان، شنو خاصك تدفع، لابليكاسيون فورم هذا ديال الفورمولير اللي خاصك تعمر. مهم كيعطيك هنايا لي زانسكريبسيون. حنا غنطلعوا الفوق غنوريكم مثلا شنو بغينا، مثلا لي موديول هنايا ستركتور ديال الماستر. ها هما الناس اللي قراو داكشي، حنا كنشوفوا الناس اللي قراو اتسيتيرا. دونك هنا شنو كيعطينا لي موديول. لي موديول ها هما لي موديول، الناس اللي قاريين داكشي ديال برودوي اليمونتير وهذا. دونك هادو هما لي موديول اللي كتقراو. فوالا فوالا فوالا. العام الاول العام الثاني كيعطيك ان ستاج بروفيسيونيل سواء في المانيا ولا في الطاليان ولا فين ما بغيتي، في البرتغال كتختار انت شنو بغيتي. هنا الادميسيون، لي كونديسيون دادميسيون هما اللي مهمين. دونك ها هما باشلر ديجري، باشلر هي لا ليسونس. فوالا تا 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 تا. هذا باشلر اوف ساينس. المهم انه تكون عندك يمكن جو كخوا اون ليسونس في السيونس. تقدر تدفع وتدوز الامتحان ديال لونجلي. ها هو ما تيقول لك فين دوز الامتحان ديال لونجلي. وهنايا لي ابليكاسيون دوكيومون، هنايا كتهبط كتقرا كتلقى مثلا شنو هما لي دوكيومون اللي خاصك تجيب، فين خاصك تدفع. دونك هاد لو سيت هذا راه كيشرح فريمون كلشي، او كتمشي كدير ابليكاسيون. دونك كيف ما شفتو عاوتاني الا مشينا شفنا ان اوتر بروغرام مثلا من لو سيت. دونك ناخدو مثلا هذا شيمي اناليتيك، جيسبر انه يكون عنده حتى هو لو سيت. تك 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 فوالا، ها هو لو ويب سايت ديالو شتي. دونك هذا حتى هو ان اوتر. هذا غتمشي غتقرا في السويد وغتقرا في تقرا في فرنسا.
دونك هادو هما البلدان اللي غتقرا فيهم. دونك كنمشيو كنشوفو عاوتاني هنايا، ها هو لو سيت ديالو، لا ميم شوز، ها هو لو سيت ديال لو ماستر. كتكليكي كتقولك شنو هو لو ماستر ديالنا، ستادي بروغرام، ادميسيون انفورماسيون. هادشي اللي كيهمنا. انت فيما تشوف ادميسيون خاصك تمشي تقرا عليها. دونك هادي هما ادميسيون انفورماسيون. فوالا دونك كيما قلت لكم ادميسيون ديما كنمشيو كليكيو عليها. هنا سكولارشيب، انا نترجم لكم بعدا باش تفهموني شنو كنقول، وباش تقولوش انني جالسه كنخربق عليكم من الصباح. هما لي بورس اي لي فري دو سكولاريتي. ان كليكي على لي بورس فري دو سكولاريتي، غادي تهبط هنايا، تاك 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 تاك. ها هما طابلو ديال لا بورس. ها هما شنو كيقول لك، ها هو 1000 اورو، 1000 اورو. فوالا دونك هنا شنو عندنا الفواياج، كيعطيك 3000 اورو على حساب لا ديستانس ديالك من المدينة. مثلا ها هو 2000 أورو، 1000 أورو على حساب 1000 أورو، يعني راه بخيس أكثر من 10,000 درهم. دونك فوالا ريزيدونس هاهما 1000 أورو. دونك هنا كيعطيك اكزاكتومون، كتشوف نتايا البلد ديالك فين كاين، بارابور للبلاد اللي غتمشي تقرا فيها شحال بعيدة. كيعطيوك كما قلت لكم البيي ديال الفواياج، وعاد كيعطيوكم لا بورس انويل. ها هي دونك كيف ما شفنا حنا هاد لو سيت هذا ديال هاد الماستر شارح مزيان شنو هما لي كونديسيون. هاد لي كونديسيون كيف كنقول راهم ساريين لجميع لي ماستر، واخا ما تلقاش مثلا شي ماستر فيه هاد المعلومات، ولكن فيو كو هو راه في هاد لو كاتالوج، داخل في هاد لو كاتالوج، دونك راه حتى هو عنده نفس لي كونديسيون، وعنده نفس هذا لي بورس حتى هي بنفس تقريبا لو مونطون. دونك كنتمنى ان هذا الفيديو هذا يكون عجبكم، وان هذا الفيديو هذا تلقاو فيه بعدا شي حاجه. والناس اللي كيقلبوا يكملوا قرايتهم عندهم لا ليسونس او لا عندهم ماستر او لا دكتوراه ماشي مهم، يدفعوا. هذه سي اون اوكازيون احسن من انه يبقى جالس كيتسنى خدمه، ولا شي وظيفه ولا شي حاجه. مهم يدفع، سي اون اوبورتونيتي يدفع، سورتو الا عندك شويه د لونجلي مزيانه. دفع وجرب حظك وربما تمشي تما يسهل الله تلقى خدمه من مور الماستر. دبر على راساتك تما. ولافونتاج كيف قلت لكم سي كو انك كتقدر تعيش في 4 ديال البلدان. يعني حتى من ناحيه الاختيار ديال البلد اللي غتستقر فيه من بعد كيجي ساهل، باسكو كتكون ديجا عشتي في 4 البلدان وشفتي لا كولتور ديالهم. دونك بالنسبه لهذا الفيديو هذا كنحاول نعطي الماكسيموم دانفورماسيون، و وكما قلت لكم ما كنقدرش نطول بزاف لانه فريمون صعيب انني نشرح هادشي كله. بالنسبه اللي كيبغي معلومات خاصه او لا كيبغي كونسلطاسيون خاصه يتصل بنا على الخاص، وان شاء الله نكون عند حسن ظنكم. كنتمنى ان هذا الفيديو يكون عجبكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو قادم ان شاء الله.